Alors, pour le son ديال insertion ajustement et trait, 12 le TP. Alors, la question 1, tu dis que lancer logiciel Excel. Donc, il a عندك مثلا هنا في la barre des tâches بحال هكايا. تلانسي غادي تكليكي عليه. Voilà. Après, tu dis ouvre le classeur collaboration. Donc, هنا غادي نجي الفيشي غادي ندير ouvrir. هنا غادي تعطيه فين حاط نتا هذاك كولابوراسيون تعطيه لو شومان دونك مثلا انا حاطه هنايا فوالا ها هو كولابوراسيون كان سيليكسيوني ومن بعد ندير اوفرير فوالا ها هو تحليل دونك هذا هو اخر واحد خدمنا عليه غادي نكملو دابا عليه 3 تيقول لك كيسيون 3 تيقول لك انسير une nouvelle ligne en dessous de la ligne 7. Alors غادي نسيليكسيوني ان سوليل في لا ليني 8 ومن بعدها active la commande insert des lignes à partir des blocs solides dans l'onglet accueil. Donc غادي نجي البلوك ديال سوليل هي هادي نجي انسيري دي ليني فوالا ها هي لا ليني اللي بغيت نزيد من بعدها غادي نانسيري une nouvelle colonne entre montant 2 et total. Donc كنجي كنكليكي على شي سوليل هنايا في هاد الكولون ديال توتال et après la même chose bloc solide et كنجي انسيري هاد المره غادي ندير انسيري دي كولون dans la feuille voilà هي ولات عندي ما بين montant 2 et total. Après copie le contenu. Donc هنا خاصني يكون عندي بحال هذاك لو طابلو اللي عندي في اللي عندكم في التي بي. الوغ هنا فين غادي نزيد لا ليني بون هنايا غادي يكون واحد ديكالاج ماشي مشكل غادي نموديفي لي دوني فوالا كتسيليكسيوني لا سولول ومن بعدها كتبدل دوني ديالك. ابخي هنايا غادي ندير élève 8 ونبدل هادي فوالا الوغ هنا بالنسبه لهاد لا لين اللي زدنا هاد لي élève 8 عطا هنايا 11 وهنايا عطا 7 من بعدها نزيد دابا الكولون تروازيام كولون بالنسبه لي مونطون دونك غادي تكون تاهي سميتها مونطون 3 من بعدها غادي نزيدو هادوك لي فيرسمون دونك هنا عندنا 12 32 2 11 13 3 20 1 10 5 et 15 فوالا دونك كندخلوا لي دوني ولا كنموديفي في لي دوني باش يكون عندنا لو كونتوني بحال كيما عندنا في لو تي بي. ابري غادي نسبقوا لا كيسيون 7 غادي نديرو لا جيستيون ديال لي كولون حيت كما كتلاحظوا هنايا هادوك لي كولون مونطون 1 و 2 و 3 الكتبه كتبان كبيره وشويه مخبيه في الجنب ما تتبانش كامله. الوغ حنا كيفاش كنديروا لا جيستيون كنمشي للكولون انا بغيت ندير لا جيستيون بحال مثلا هذا تنجي لهاد بلوك ديال سولي تنجي للفورما ابري تندير اجيستي لا لارجور دو كولون فوالا لا ميم شوز بالنسبه لي دو كولون الاخرين اجيستي لارجور دو كولون فوالا دونك هنايا كلهم تقادوا. دابا غادي نرجع نعاود ندير لو كالكول علاش حيت التوتال اللي كان عندي هنايا الا كتلاحظوا هنايا شوفوا في الفوق في لا بار دو فورمي
عندكم هنايا غير لا سوم ديال سي 2 اي دي 2 بمعنى شنو غير لو مونطون 1 اي لو مونطون 2. اما لو مونطون 3 اللي عاد زدناه ما داخلش في التوتال. دوك هنايا خاصنا نعاودو نكالكوليو هذاك لو توتال. هنا غادي نخدمو بلا سوم اوتوماتيك بطريقه واحده اخرى. ما نديرش بحال كيما درنا في التيب اللي فات. دونك شنو غنديرو كنسيليكسيوني لا سوليل اللي بغيتي دير فيها لو كالكول اولا بغيتي تعاود دير فيها لو كالكول وتجي لهنايا ايديسيون بلوك ديال ايديسيون. كاين عندك هنا واحد الرمز هنايا ديال سيغما. دونك هذه هي ديال لا سوم هي باش كنديروا لا سوم اوتوماتيك. كتكليكي عليها فوالا. دونك هنا عطاتك هي يساوي والصوم يعني محتاجيش تكتبها وكاين القوس. دابا خصك تدخل غير لي نومبر. الوغ لي نومبر اش كنديرو حنا غادي نعطيوها لي 3 مونطون. غادي نكليكي على لو مونطون 1 فوالا وباش ندير لي زوطخ مونطون 2 و 3 شنو غندير غنمشي للكلافي غنكليكي على البوطون ديال كونترول نبقى نكليكي عليها. ما تحيدش صبعك على البوطون ديال كونترول تمشي تكليكي على لو مونطون 2 ها هو تزاد وتكليكي عاوتاني على لو مونطون 3 ها هو تزاد. فوالا دابا عندي لي 3 مونطون صافي. ودابا غادي ندير اونطري بالكلافي فوالا. دونك هنا عندي 32. الا حسبتي 13 بلس 7 بلس 12 غادي تعطيكني 32. باش نابليكي هاد لوبيراسيون اللي درت دابا غادي ندير بنفس الكيفيه. تنجي للجنب كيولي عندي الرمز ديال زائد وكان نجليسي كنبقى نكليكي وكنجليسي لتحت فوالا. ابري ما درت الكالكول ديالي غادي ندير دابا لو تري. غادي ندير لو تري دي دوني باغ اوردر كرواسون يعني تزايدي من الصغير للكبير بالنسبه للكولون ديال توتال اللي هو هذا. اوكي الوغ شنو كنديرو كنسيليكسيوني بيان سور هذاك لو كولون توتال اللي فيه لي فالور اللي انا بغيت ندير لهم داك لوردر كرواسون. ابري تنجي لهنايا ايديسيون فوالا عندي هنايا تريي فلتري تنكليكي عليها عطاتني هنايا تريي دي بلو بتي او بلو غران. دونك هذا هو كرواسون انه من الصغير للكبير. دونك هذه هي اللي نكليكي عليها. كيعطيني هنايا واحد ميساج تيقول لي واش بغيتي دير هذاك لو تري غير بالنسبه لشي سيليكسيونيتي ولا بالنسبه للطابلو كله. بيان سور هنايا هذوك الا بدلنا الترتيب ديال لو توتال راه حتى لي دوني الاخرين خاصهم يتبعوهم حيت كل توتال هنايا راه اسوسي لواحد ليليف. الوغ هنا غادي ندير له نخلي هذه كما هي ايطوندر لا سيليكسيون غادي ندير له تري فوالا. الا كتلاحظوا ها هو لو تري ديال هذا لو طابلو تبدل. دابا ولا عندي من الصغير يعني اقل قيمه تعطات هي بالنسبه لي ليف 4 عطا 11 وهي كتزاد سير حتى الاكثر اليف اللي عطا اللي هو اليف 2. ابري تيقول لي انريجستر طون ترافاي. دونك هنا ملي غادي نبغي انريجستري لو ترافاي ديالي باش ما يضيعش ليا غادي نكليكي على لو بوطون انريجستري اللي كاين في الفوق هو هذا فوالا صافي هو دار انريجستري. كيت لابليكاسيون. دونك هنا غادي ندير له فيرمي